أجمل 7 جزر في العالم. بالي، إندونيسيا. من أهم مقاطعات إندونيسيا فيها تانا لوت، وهو تكوين صخري بركاني يعتبر من أهم معالم بالي. كمان في أمد، وهي منطقة من قرى الصيد التقليدية الهادية جدا. عندهم برضو مجموعة بحيرات بيدوغول وبركان نشط اسمه كانتاماني اللي بيرسم لوحات ربانية مع جبل باتور، وغيرهم الكتير من المعالم الساحرة في بالي. كوك ما بين نيوزيلندا وهاواي. لو بتحلم تفصل وتروق الدي وتكبر الجي، خد نفسك واطلع على جزر كوك في جنوب المحيط الهادي. هي مقاطعة فرنسية بس محتلة من الانجليز. الكلام ده فات عليه زمن طبعا. في كوك هتلاقي منتجعات ومراكز سياحية مختلفة، فيها قمم جبلية خصبة وشواطئ كتير. كمان موجود جزيرة ايتوتاكي اللي تعتبر من اجمل الجزر هناك. سانتوريني اليونان من اروع واجمل الجزر الموجودة في البحر المتوسط. في اللي بيعتبرها تراتيل يونانية من اراضي العالم المفقود، وايقونة شعرية الهمت الشعراء والكتاب في قصايدهم من ايام افلاطون لحد النهاردة. من اهم معالمها السياحية الساحرة اكروتيري الاثري، ثيرة القديمة، شواطئ بريسا وكالديرا. سيشل، كينيا. مجموعة جزر مكونة من 115 جزيرة، أهمهم جزيرة ماهي اللي فيها العاصمة فيكتوريا. جزر سيشل قريبة من كينيا شرق أفريقيا، بس موجودة في المحيط الهندي. هناك ممكن تغطس وتستمتع بالطبيعة والأسماك بتلعب حواليك، اللي ممكن تصطادها كمان لو حبيت. ده خلى سيشل من أغنى مناطق الصيد في العالم. بالاوان، الفلبين. تعتبر جنة الله على الأرض، بتتميز بالشواطئ الرملية البيضاء المليانة أشجار نخيل صخرية بتغطيها الأدغال، والبحر هناك مليان شعب مرجانية وأسماك استوائية اللي بيخلي بالاوان من أفضل أماكن الغوص في العالم. ده غير الحياة البرية هناك وبحيرات الزمرد وكرة الصيد الساحرة. بورا بورا، مستعمرة فرنسية. الجزيرة البركانية دي شبه البورنيطة المكسيكي، موجودة في جنوب المحيط الهادي، بتتميز بالبحيرات الساحرة اللي لونها فيروزي، ومن كتر ما المية صافية هناك بتقدر تشوف القروش والسلاحف والأسماك مع انعكاسات أشعة الشمس عليهم في منظر رباني خلاب. ده بيخليك تستمتع كمان بالغوص والغطس مع الشعب المرجانية البديعة. المالديف، أبدع الجزر الساحرة في العالم، الموجودة في المحيط الهندي. بتتكون من 26 جزيرة مرجانية طبيعية وسط المية البديعة المليانة شعب مرجانية، وبتجذب ليها الغواصين والغطاسين من كل مكان في العالم، وكمان مجانين ركوب الأمواج هيستمتعوا جدا في المالديف.